إليوت هو واحد الشخصية عبقرية اللي ما كانش عارف بلي العقل ديالو مكسور. إليوت كيعاني من اضطراب الهوية الانفصالي. كيفاش هاد المرض النفسي خطير لدرجة أنه هو تهديد عالمي؟ وشنو هو الهدف الحقيقي من خلق هاد الشخصيات البديلة اللي ساكنة في دماغو؟ اضطراب الهوية الانفصالي اللي كان كيتسمى قبل بتعدد الشخصيات هو واحد المرض نفسي نادر ومعقد بزاف. هو حالة كيدافع فيها العقل على راسو من صدمات نفسية قوية في الطفولة. العقل كيخلق أو كيقسم راسو شخصيات متعددة ومستقلة. كل شخصية عندها سمات، ذكريات وحتى طريقة الكلام مختلفة. الشخص اللي كيعاني منه كيعيش فترات ديال فقدان الذاكرة بين تبديل الشخصيات وما كيكونش واعي بلي عنده هاد الهويات كاملة. باختصار هو طريقة كيخدم بها الدماغ باش يهرب من الصدمة عبر خلق عدة شخصيات كتحمل كل وحدة جزء من داك العالم. إليوت داز من صدمات قاسية في صغرو، الدماغ ديالو ما قدرش يتحمل هاد الواقع، فاختار يدير عملية الانقسام. هاد الانقسام هو اللي كيخلي العقل يخلق شخصيات بديلة باش تحمل الأنا في بلاصة الشخص الأصلي. مستر روبوت هو تجسيد ديال الغضب والرغبة في الانتقام من الشركة اللي أذاتو، اللي هي إيكور. علاش هذا شكل با؟ حيت كيمثل القوة والحماية اللي كان خاصها تكون عندو في صغرو. إليوس كان كيقلب على الحرية في تدوير الشركات، واللي كنلقاها في تقبل الذات. الصراع الداخلي ديالو سبب فاش تقبل أن هاد الشخصيات كاملة كانت ضرورية باش تحميه. إليوت هرس العالم باش يلقى الحقيقة ديالو. انت في بلاصتو واش تختار تحرر العالم ولا تحرر راسك من المرض؟